مرحبا يا جماعة، محضر لكم اليوم تساوي خبز بالبيت بطريقة ولا أروع مثل ما بيساووها المطاعم. شوفوا المقادير معي، خليكم لآخر الفيديو. وإذا كنتوا أول مرة عم تشوفوني انزلوا لتحت على الرابط، اعملوا share و subscribe. أنا اسمي محمود فرنجي، شكرا كثير لكم، وخلينا نبلش. هلا أول شيء رح نساويه اللي هو رح نحط الطحين بقلب العجانة. تمام، بسم الله. بعدين في عندي المي، رح اضيف عليها السكر والخميرة وخلطهم مع بعضهم. تمام، هي السكر حطيته هون، وعندي هي الخميرة حطيتها هون، رح احطها كلها. okay، خلطهم كلياتهم مع بعضهم منيح حتى تذوب الخميرة مع السكر وبلش تتفاعل. okay، بهذا الوقت شو رح ساوي؟ في عندي هون كمية الملح. okay، رح اضيفها فوق كمية الطحين. okay، في عندي هون المي اللي خلطتها مع خميرة وسكر، رح اضيف تقريبا نص الكمية وبلش عجن. بسم الله. تمام، وهلا يا جماعة رح احط الزيت النباتي بالنهاية. يعني طلع العجينة كثير رهيبة، شوية زيت يعني ما كترنا كتينا زيت يعني. هلا كل المقادير رح احط لكم اياهم تحت بصندوق الوصف. وهلا رح نشوف العجينة كيف صارت، شكلها خطير، نعومة ولا احلى من هيك. وهلا يا جماعة تقريبا بعد شي 3/4 الساعة رح شوف هلا شو صار هون بالعجينة عندي. شوفوا كيف طلعت. هلا رح ارجع احط شوية زيت خفيف على ايدي، حبلش ما قلت لكم اقرص فيها. تمام، هذا الحجم بدي اياه. الخبز اللي بدي احطه بالفرن رح سمكة شوي صغيرة. تمام، الخبز اللي بدي احطه بالمقلاية رح يكون ارق شوي. okay يا جماعة، وهلا ليك وبعد ما ريحنا الخبز هيك شايفين كيف طلع شكله، رح بلش اخبزه بالفرن. في عندي انا هون الفرن رح افتحه محمية على الاخير، وحاط فيه بقلبه صينية كمان. شايفين شلون؟ هلا بايدي بسم الله حاعمل هيك وحط خبزة هون. تمام، حط خبزة هون. طالع شكله بجنن يا جماعة، حتى بلش يتحمر من فوق. شوفوا ما أحلى المنظر. هذا الخبز يا جماعة بقلب فرن البيت. أوه، ولا أحلى من هيك، خطير. شايفين من جوا كيف مستوي؟ واضح اللون ولا أروع، وطعمه كمان ممتاز.